أنا العبد الذي كسب الذنوب وصدته الأماني أن يتوب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أنزلنا إليكم آيات ولقد أنزلنا إليكم آيات مبينات ومثلا من الذين خلوا من قبلكم ومثلا من الذين خلوا من قبلكم وموعظة للمتقين. الله نور السماوات والأرض مثل نوره كمشكاة فيها مصباح. أحسنت ما شاء الله. المصباح في زجاجة الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار
في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو أحسنت ما شاء الله. رجال لا تلهيهم تجارة ليجزيهم الله أحسن ما عملوا ويزيدهم من فضله والله يرزق من يشاء حساب. ما شاء الله. والذين كفروا أعمالهم كسراب بقيعة يحسبه حتى إذا جاءه لم يجده شيئا ووجد الله عنده فوفاه حسابه والله سريع الحساب والله سريع الحساب. أو
شاء الله. والله جميل. بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى بسم
ما شاء الله. محر. كيف هنا كيف ولما تطلب لوطي نعم أنا عندما أريد أقول لك نعم لوطي. الله يفتح عليك. इस तरह करीब है वो भी करीब कर देते हैं। हेलो भाई कोई करीब कर दूँ إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر ما شاء الله. الله يفتح عليك. الله يفتح عليك. فاسعوا إلى हो गया الله يفتح عليك. فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم حقا. ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. ما شاء الله. الله يفتح عليك. الله يفتح عليك يا مولانا. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله يفتح عليك يا مولانا. ما شاء الله. فانتشروا في الأرض الله يفتح عليك يا مولانا. आवाज बढ़ा दो भाई
فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون
ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله ما شاء الله. أحسنت. الله يكرمك. بارك الله فيك. إن شاء الله. عزك الله. ما شاء الله. سيد. أحسنت يا مولانا. ما شاء الله. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله ما شاء الله. جميل جدا. ما شاء الله. ما شاء الله. جميل جدا. أحسنت يا مولانا. ما شاء الله. بارك الله في عمرك. أحسنت. الله يكرمك. واذكروا الله كثيرا واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما. كل ما عند الله خير كل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة. الله يفتح عليك. الله يفتح عليك يا مولانا. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها
يفتح عليك. أنت تتعب. الله يفتح عليك يا مولانا. شكرا. مبروك مبروك يا الله مولانا، ما شاء الله بارك الله في عمرك وجمالك يا مولانا. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك كل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة. ما شاء الله ما شاء الله. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما. قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة. الله يفتح عليك. والله خير الرازقين. والله خير الرازقين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت. فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت. فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر. الله يفتح عليك. الله يكرمك. بارك الله فيك يا مولانا. ما شاء الله بارك الله. ما شاء الله.
فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر. ما شاء الله. وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر أحسن الله يفتح عليك. إن شاء الله. عليك. فيعذبه الله العذاب الأكبر. إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. الله الله. لا إله إلا الله. لا بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق.
ان شاء الله. والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. الله يرفع عليك. الله يكرمك. ما شاء الله. علم الإنسان ما لم يعلم. علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. إن إلى ربك رجعا. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله. مبروك مبروك. مرحبا.
لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا. الله يفتح عليك، الله يفتح عليك يا مولانا. لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. يا روعك، احسن احسن، الله يفتح عليك. والله جميل جدا. الله يكرمك. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. أحسن. ما هذا الجمال يا مولانا؟ هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة. هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. الله يفتح عليك، الله يفتح عليك يا مولانا. هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك. جميل جدا. الله يفتح عليك يا مولانا. هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. الله الذي لا إله إلا هو الملك. هو الملك. هو الملك. القدوس السلام الله يفتح عليك. المؤمن الله المهيمن
العزيز الجبار المتكبر سبحان الله هو الملك هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو أحسنت وأجودت ما شاء الله. بارك الله في عمرك. والله جميل. ما شاء الله ما شاء الله. هو الله هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم بارك الله في عمرك يا مولانا. نعرة تكبير نعرة تكبير. الشيخ أحمد شحاد راشد الشيخ أحمد شحاد راشد. بسم الله الرحمن إن في ذلك لعبرة
إن في ذلك لعبرة لمن يخشى أأنتم أشد خلقا أم السماء رفع سمكها فسواها وأغطش ليلها وأخرج ضحاها والأرض بعد ذلك والأرض بعد ذلك دحاها أخرج منها ماءها ومرعاها والجبال أرساها متاعا لكم ولأنعامكم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها الشمس وضحاها جميل والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها ما شاء الله والأرض وما طحاها ونفس وما
وتقواها بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا سلام يا سلام والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والشمس والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها والأرض وما طحاها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما شاء الله. الله يفتح عليك، الله يفتح عليك يا مولانا. بسم الله الرحمن الرحيم. أحسن مولانا يا مولانا. الله يفتح عليك يا شيخ ممدوح. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حرم. الله أكبر. الله يفتح عليك يا شيخ ممدوح. ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين. إنما النسيء زيادة في الكفر يضل به الذين كفروا يحلونه عاما ويحرمونه عاما ليواطئوا عدة ما حرم الله فيحلوا ما حرم الله. أحسن يا مولانا عليك يا شيخ ممدوح. ما شاء الله عليك. الله يفتح عليك يا مولانا. الله يجزيك خير. ما شاء الله. زين لهم سوء أعمالهم إنما النسيء زيادة في الكفر يضل به الذين كفروا يحلونه عاما ويحرمونه
زين لهم سوء أعمالهم والله لا يهدي القوم الكافرين إنما النسيء زيادة في الكفر يضل به الذين كفروا يحلونه عاما ويحرمونه عاما ليواطئوا عدة ما حرم الله فيحلوا ما حرم الله زين لهم سوء أعمالهم والله لا يهدي القوم الكافرين يا أيها الذين آمنوا ما لكم إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله اثاقلتم إلى الأرض أرضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل إلا تنفروا يعذبكم عذابا أليما ويستبدل قوما غيركم ولا تضروه شيئا في حياتك في عمرك في علمك وعملك ما شاء الله. والله على كل شيء قدير إلا تنصروه فقد نصره الله إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا ما شاء الله ما شاء الله ممدوح. إلا تنفروا يعذبكم عذابا أليما ويستبدل
يستبدل قوما غيركم ولا تضروه شيئا والله في مريك الله صوت يا مولانا ما شاء الله والله جميل ما شاء الله جميل جدا ما شاء الله يا شيخ إبراهيم إلا تنصروه فقد نصره الله فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا عزك الله الله ما شاء الله والله جميل جدا يا مولانا طريقة خاصة ما شاء الله ما شاء الله إلا تنفروا يعذبكم عذابا أليما ويستبدل قوما غيركم ولا تضروه شيئا ما شاء الله ما شاء الله ولا تضروه شيئا والله على كل شيء قدير إلا تنصروه فقد نصره الله إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار
واجملت ما شاء الله. ये गरम करा दे गरम पानी ما شاء الله ما شاء الله. खराब खराब है ما شاء الله يا شيخ بطريقة خاصة طريقة خاصة ما شاء الله. ثانية كانوا قائمين لكم فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا إذ يقول لصاحبه لا تحزن لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا ما شاء الله. إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغير إذ هما في الغير إذ يقول لصاحبه لا تحزن لا تحزن إن الله معنا إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا. وسلم على سيدنا أبي بكر الصديق رضي الله عنه. ما شاء الله. والله عزيز حكيم. والله عزيز حكيم.
بسم الله الرحمن الرحيم والله عزيز حكيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم والله عزيز حكيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب
هدى للمتقين هدى للمتقين اهدنا الصراط المستقيم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه ذلك الكتاب لا ريب ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين صدق الله العظيم.